السلام عليكم الاخوان، الناس ديال اليوتيوب والتيك توك. نتمنى نلقاكم الاخوان هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله بحول الله. نصور لكم واحد الفيديو من هذه الطبيعة الخلابه الاخوان. هاد البلاصة هذه الاخوان خصها غير شي براد مشحر النعناع، شي جلسه تكون هي هذيك. اليوم الاخوان غادي نهضر على واحد الموضوع، هي الموضوع الاخوان ديال الدراري مساكن اللي كيباتوا برا، كيباتوا في هذا الشارع كما كتشوفوا الاخوان دابا وقت البرد هذا، الله يحسن العون. سميتو. ولكن الاخوان نهضروا واقعيا ونكونوا واقعيين، اشنو هما الحوايج اللي خلاو هاد الناس هادو كيباتوا على برا وكيباتوا في الزنقة وكيباتوا في الشارع؟ اكثرية الناس ما غيعرفوش، ولكن اللي عايش هنايا وعايش هنايا وكيشوف بعينو راه غيعرف كلشي، غيعرف علاش بزاف الدراري مساكن. كاين اللي كتلقاه 10 سنين 8 سنين مازال كيبات برا، وكاين اللي كيجي غير جديد شهرين 3 شهور دغيا كيدبر على راسو. هذوك اللي كيقول لك لا واه ما كاينش الكرا، ما كاينش خدمة، هادي هادي هادي. بنادم نكونوا واقعيين، بنادم ما بغاش يخدم، ما بغاش يدبر على راسو. باش نكونوا واقعيين، بنادم ولفها باردة في المغرب وكيطيح هنايا كيتسحاب ليه الفلوس راه كيطيحوا من الشجرة، كيطيحوا من السماء. وهذا الشيء اللي كيوقع لبزاف الناس، مع احتراماتي للجميع، ماشي كلشي ولكن الاكثرية هكا. هادشي اللي كاين الاخوان، راه كاينين الناس هنا طايحين هنا 10 سنين 8 سنين مازال كيباتوا تحت القناطر، كيباتوا برا، الله يحسن العون. هذيك الحالة الاخوان ما تبغيها لتا واحد، ولكن هما الاخوان هما اللي كيبغيو ديك العيشة. باش نكونوا واقعيين، هما بغاو ديك العيشة، ما باش تقول لي ما كرهوش يخرجوا من الزنقة وهذه، هما بغاو ديك العيشة الاخوان. باش نكونوا واقعيين، بنادم بلي بالمخدرات والشراب، بنادم بلي بطاشفارت والسرقة، ما كاين غير سرق سرق سرق، بنادم مبلي بالماكينة د القمر وزيد وزيد وزيد. هذا الاخوان راه واخا يكون خدام، شتي اللي مبلي بهاد ثلاثة د الحوايج واخا يكون خدام كيشد 3000 الاورو في الشهر، كتمشي في ليلة. راه كاينين هنا الدراري 1000 د الاورو كيبقى عليها في الماكينة الليلة كاملة، كتمشي 1000 د الاورو في الماكينة د القمر. قال لك طماع يقضي عليه الكذاب. كيطمعوا دابا في الماكينة باش يربحوا الفلوس اكثر، كيصدق مثلا خاسر رزقو في سميتو في الماكينة. ولا كتلقى الناس اللي مبليين الله يعفو على الجميع، كتلقى بنادم مبلي بالغبره، مبلي بدوك المخدرات كيكونوا اصلا غاليين، انت مقودها عليك وكتزيد على راسك البلية. ها فين كيطيحوا بزاف الدراري، كيطيحوا بزاف الدراري كتكون مقوده عليه وكيطيح على البلية. وكاينين هنايا والله الا كنعرفهم، كاينين هنايا اللي كيسعاو في الترانات وفي المترويات دايرينها خدمة. كيسعاك مثلا كتقول له الا بغيتي الماكلة مرحبا بك نعطيها لك، كيقول لك ولا عطيني غير فلوس، لا كيقول لك وعاد جيت من تركيا، لا وعاد جيت من البحر. هاد الظاهرة ديال السعايه ولات هنايا بزاف، وانا كنشوفهم وعارفهم كيسعاو غير باش يشريو المخدرات. ولا كيمشيو مثلا كيكونوا مثلا في ال train، كيمشيو للعيالات مساكن مثلا اللي كيكونوا عندهم الدراري، كيمشي يحرجها قدام عباد الله، عاوني اختي عاد جيت من البحر، عاونيني اختي عاد جيت من تركيا. نفس الهضرة اللي كتقال ديما. ولا قدام القنصليه كتمشي عاوتاني قدام القنصليه كتلقاهم عاود. راه الاخوان اللي ولف السعايه ما عمرو غيخدم، راه اللي بنفسه راه ما كيرضاش يسعاك، الا سعاك كيقول لك يا ربي ما خلص ليا الماكلة ولا شوف ليا شي خدمة. بحال هذا النوع كتعرفهم راه اصلا النيت واصله فيهم العظم، راه بغاو الخدمة وبغاو الفلوس. اما اللي كيقول لك مثلا عاوني، بغيت عاوني بشي حاجة، عاد جيت من البحر ولا عاد جيت من تركيا ولا هادي، داكشي الاخوان غير كذوب، اقسم بالله الا غير كذوب. هادشي راني شايف هادشي بعيني، وقسمت عليك والله الا شايف هادشي بعيني. بنادم ما بغاش يخدم، ما كيدبروش على ريوسهم، وحتى الا دبروا كيدبروا بتاشفارت ولا كيدبروا بسميتو ولا داكشي اللي مدبرين عليه كيمشي في فلوسو، كيمشيو غير في البلية مخدرات، ويمشيو في الماكينة وزيد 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 وزيد. هادشي اللي كاين يا اخوان. ما بنادم اللي خدام على راسو كاري مع الدراري ودبر على راسو، راه كاملين الدراري مدبرين، كاين اللي جا غير شهر شهرين دغيا الدراري كيدبروا على ريوسهم. راه كاين بنادم اللي مبليهم، مبلي بالمخدرات ومبلي بالماكينه، اصلا واخا يكون خدام باش غيخلص الكرا، باش غيخلص الماكلة، باش غيخلص، يعني مول الدار غادي يجري عليه الا ما خلصتيش الكرا في الشهر الاول، الشهر الثاني، الشهر الثالث، مول الكرا غيقول لك خويا الله يعاونك راه خصني ندخل شي واحد عاوتاني للدار، ما الدار هادي راه ما كريتهاش فابور. وهذا الشيء اللي كيوقع لبزاف الدراري، اكثرية فاش كيطيح بنادم مثلا ما مبلي وفيه بزاف د الحوايج صافي كيتبع داك الهيد الزنقة، صافي راه كيمشي فيها. راه كاينين الدراري هنا من 2018 2019 مازال ما داروش الوراق وما عندهم لا شهادات السكنة لا والو، وكتلقاهم اصلا عندهم المشاكل مع البوليس في السرقه، في تشفارت، ما كاين غير التبصام، كل نهار كيبصموهم. راه واخا ما يصيفطوهمش الاخوان للمغرب، بزاف الناس كيقول لك علاش البوليس ما كيصيفطوش هذوك اللي كيسرقوا. راه واخا ما يصيفطوهمش للمغرب، راه عندهم المشاكل في الاوراق. راه نهار كتبغي تدفع الوريقات ديالك كيرفضوا لك الاوراق، ما كتشدهمش. وهادشي اللي كاين الاخوان. تحية للحراقه، كيخدموا على ريوسهم، كيجيبوا النهار من فم السبع، وما كيسعاو حد وما كيطلبوا حد. Viva ليكم.